مش كان ضرب طبت في الضيعة؟ طبت ضربت هون، طبت اشوي ثلاث ضربات ضربت، 6 ضربات ضربت. كم شهيد راح بالضيعة؟ يعني هلا دفنا 2 ولسه في احتمال في 2 ما بتعرف. هذا ابن عمك اللي دفنتوه؟ دفنا 2 اولاد عمنا، وواحد من دفنا واحد ابن عمنا، 2 اولاد عمنا، ما دفنا 2 اولاد عمنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. الاماكن المستهدفة شو طبعا كلها مدني صح؟ كلها مدني. عم يستهدفوا المدني، ما عم يستهدفوا حدا. عم يستهدفوا المدني. طيب خير، شكرا. هاي الضربة. يا لطيف يا لطيف. كيف هاي طلعنا؟ حتى هون في طفل.